principalement, mettons, nous bloque en entrevue, là. يبدأ الدخان خارج من راسك من هنا. Ok, mais là, ça se répond pas par oui, la question. Mais là, الراية هذيا تعطيك فلاش طالع على الفوق على الاخر. là, on va lui dire, ok, fais surtout pas ça parce que c'est dangereux. هما راهو مش حاشتهم بيك بروف نتاع فرونسي. C'est sûr que dans un cas comme celui-là, on n'embarque pas. Je pense que le plus important, quand on choisit un candidat, c'est d'être capable. انت لهنا يلزمك تقبل. Puis ça veut pas forcément dire la personne qui a le meilleur français. انسان بديت تطلع من وسطك العباد اللي باش يعديلهم هو الكل. السلام عليكم، اهلا مرحبا بكم في العام جديد وفي فيديو جديد واللي هو مهم برشا سيرتو في البريود هذيا اللي باش يعملوا فيها لي زونترفيو نتاع كيبيك اون تيت، ومام حتى في المستقبل راهو الفيديو هذا ينجم يفيدكم مهما يكون لونترفيو اللي باش تعملوه. واهم حاجه في الفيديو نتاع اليوم اللي انا حاولت نتصل بعنصر مهم ياسر في لي زونترفيو واللي هو المشغل الكندي. على هذاك نصحكم تقعدوا معايا لاخر الفيديو على خاطر الريشيرش اللي عملته فيها راهو من خو الخو. الفيديو نتاع اليوم باش يكون مقسم لعدة مراحل، واللي هي اهم الحاجات اللي لازمك تحضرها قبل ما تعمل الانترفيو نتاعك، الاسئله اللي تنجم تتعرض لهم في انترفيو عادي ولا انترفيو ديميغرون كيما اللي باش يصير بيانتو نتاع كيبيك اون تيت، مع اهم النصائح وكيفاش تنجم تجاوب على الاسئله هذوما. في مرحله ثالثه باش نمشيو نحكيو مع المشغل الكندي. في النقطه هذه تحاولوا تسمعوا مليح وما تفوتوا حتى كلمه من اللي باش يقولوا. وهم من هذا كله اذا كان انت مازلت ماكش ابوني انزل اعمل ابوني واعمل جيم، خلي الفيديو يوصل اكثر ناس ونفيدوهم باذن الله. اذا كان عندك انترفيو بيانتو تنجم تبعث لي على الانستغرام، نبعث لك الفيديو هذه الكل مكتوبه دو فاسون فيها النصائح والاسئله وميم لي ريبونس اللي باش نجاوبوهم اليوم في الفيديو. هكاك كي تجي باش تحضر تعاون روحك تبقاش تخدم في الفيديو وتكتب، ساعات تفوتك معلومات ولا حاجات من النوع هذايا. تعود الفيديو هذايا اللي باش نقولوا الكل ويبدا مكتوب قدامك تحضر بيه وان شاء الله ربي يسهل للناس الكل يا رب. بالنسبه للمعلومات اللي باش تكون موجوده في الفيديو نتاع اليوم اغلبها راهي متاخذه من دي سيت اوفيسيال مختصه بالريكروتمون، مع تجربتي انا الخاصه وتجاربكم انتم اللي بارتاجيتوها معايا على الانستغرام. حاب نقول لكم انه اليوم ينجموا يعرضوكم معلومات في نظركم انتم يظهروا عاديه، اما انا متاكد انه المعلومات هذه فما ناس تجاهلوها في وقت ما وصلوا ضيعوا على رواحهم فرص سانحه باش هو يجي لكندا. يعني تفرجوا وتمعنوا في المعلومات الكل وما تحقروا حتى معلومه. نبداو توا كيفاش تحضر روحك قبل الانترفيو. تلوج على معلومات فيما يخص الشركه، هذه حاجه واضحه. باهي وين هي بالضبط في كندا؟ شنوما لي ميسيون نتاعها؟ التايم نتاعها؟ وقداش فيها من خدام؟ وميم لي كولتور دورغانيزاسيون. وماذا بيك زاده تقرا ديسكريبسيون دي تاش نتاع الخدمه اللي باش تخدمها وتفهمهم مليح، مش تحفظهم تفهمهم. زاده تنجم تعمل ريشيرش صغير على سونتي سيكوريتي ونورم دو ترافاي نتاع الخدمه اللي باش تخدمها انت في كندا، شنية هما بالضبط. راهو هذيا تنجم تعمل فارق كبير. ونصيحه اخرى، ماذا بيكم تحفظوا السي في نتاعكم، تحفظوه ومش تجيو تقراوه اول مره في الانترفيو ولا يعني باش تبريزونتيو السي في نتاعكم اول مره قدامهم هما. تحاولوا تحفظوه، لازم تجي قدام مرايه ولا كان عندك صاحبك تحاول يعني تحسس روحك تلعب الدور كوم سي انت يعني في النهار هذاك نتاع الانترفيو. راهي الحاجه هذه تعمل فارق كبير على الاخر، خاطر مش كيما باش تقراها اول مره كيما انت محضره وتبدا هكا تلقي فيه وعندك ثقه في النفس. زادا كي تجي باش تجاوب حاول ما تجاوبش بوي او نو هكا هاو، حاول ديما ديفلوبي ريبونس نتاعك. نعرف اللي فما ناس ساعات تبدا عندها مشكله في الفرنسي او كي يحاول عطيه هو يجاوب بوي او نو، يعني نحب نقول لكم راهم هما ما يحبوش الريبونس بوي او نو هكا هاو. فما نقطه اخرى نحب نقولها، اذا كان سنحت لك الفرصه باش تحكي على بلادك والا باش تحكي على شركه خدمت فيها قبل والا اللي تخدم فيها توا، حاول ما تعطيش يعني معلومات نيجاتيف على بلادك والشركات هذوما، خاطر هما يفرق برشا. يعني اذا كان انت باش تعطي حاجات نيجاتيف على بلادك ولا شركات خدمت فيهم، بالنسبه لي هو حاجه سبب. وقت الانترفيو ماذا بيك تكون موجود بربع ساعه اذا كان هو سور بلاس، واذا كان اون ليني ماذا بيك تكون موجود في الوقت. واهم حاجه تتاكد من سورس الانترنت نتاعك، على خاطر تنجم اذا كان ضايع الانترنت نتاعك تخسر الفرصه هذيا. يعني اذا كان انت عندك واي فاي ماذا بيك تشارجي يعني فلوس وتحاول تلقى اونكا او انت تقص لك الانترنت عندك يعني سورس واحد اخر انترنت. هذه حاجه مهمه على الاخر. واهم حاجه ماذا بيك قبل بنص ساعه ولا بربع ساعه تجرب تكلم شكون من صحابك، تشوف الميكرو تبداش عندك مشكله في الميكرو، حاجات من النوع هذايا، خاطر تنجم تصير واحد ما ينجم يضمن حتى شيء. تحاول تتاكد
وتحاول تكون عندك سورس يعني دانترنت وحاجه رد سكور اون كاو قصت لك الانترنت هذيك. هذوما تحاول تتاكد منهم، على خاطر نحب نقول لكم اذا كان خسرت انت الوقت هذاك يعني ضيعت الانترنت نتاعك، نجم هو ما عادش يعوض لك ويقول لك سي بون ان شاء الله المره الجايه. ماذا بيك تكون في بلاصه كالمه وما فيهاش حس باش ما تشوش على روحك وتشوش عليهم هما زاده. وبالنسبه للتليفون والا البيسي من المستحسن يكون فيكس في بلاصه واحده من اللي يبدا لونترفيو اللي يكمل باهي. وزاده حتى ولو لونترفيو راهو باش يكون فيرتويال، ماذا بيكم تعطيوه يعني الطابع الرسمي وتكون الهيئه نتاعك واللبسه يعني تكون محجم ولابس مليح، يعني عباره باش تقابل انسان فاس فاس. على خاطر كيما تعرفوا هما راهم الحاجات هذوما يعني يقولوا بهم برشا، وتنجم يعني تعطيك حاجه بوزيتيف ليهم هما كيما تعطيك حاجه نيجاتيف كي تكون عامل غير هذاك. كي يبدا لونترفيو باش تحكي يلزمك تحكي وعندك ثقه في روحك، وكي تبدا تحكي معاهم تخزر لهم في عينيهم، مش تبدا تخزر يمين ويسار، هذه حاجه مهمه برشا. وزاده ماذا بيك تحكي معاهم بصيغه فو مش بصيغه تو، فهمت؟ وكي هما يحكيو مستحسن تخليهم يحكيو السؤال نتاعهم كامل وما تقصش عليهم. حاجه الاولى احترام، ثاني حاجه باش انت تفهم السؤال وما تجاوبش حاجه غلط. كي باش تجاوب ماذا بيك ديما تجاوب موتيفاسيون وتحسسهم اللي انت انتريسي باش تخدم معاهم في الشركه. وقت اللي انت تبدا تعمل في الانترفيو وعندك واحد من لي ريكروتور اللي باش يعديلك هو من الجنسيه نتاعك انت، والاخر مثلا من البلاد اللي انت باش تمشي لها، نفرضوا نحن كندا، حتى ولو اللي من الجنسيه نتاعك باش يحكي معك بالعربي ماذا بيك انت ديما تجاوب بالفرنسي. الحاجه هذه راهم ينجموا يعملوها بالعاني باش يشوفوك انت الرياكسيون نتاعك. ريت وقت اللي هو يجاوبك ولا يحكي معك بالعربي وانت ديما تجاوب بالفرنسي، راهي هذه تعطيك فلاش طالع الفوق على الاخر. هذه حطوها في بالكم ما تيحوش فيها البياج هذا. نجيو لنقطة اللغة واللي هي مصنفة عندهم من أهم الحاجات. على هذاك لازمك تجاوب على الأسئلة الكل بريسك بالصحيح. هما راهو مش حاشتهم بيك بروف نتاع فرنسي، أما زادا من المهم إنه هو يسألك سؤال وانت تجاوبوا على السؤال نتاعو، مش هو يسألك على حاجة وانت تجاوبوا حاجة أخرى جملة واحدة. على هذاك راهو فما برشا ناس عندها دي كومبيتونس وعندها دي ديبلوم اما ما يسهلهاش ربي باش تخرج. يعني ايماجين انت تبدا في الخدمه، هو يجي يعطيك خدمه تسوى 100,000 ويقول لك اخدمها لي هكا، يبدا شيف ديكيب مثلا يمشي ويرجع يلقاك فسدتها. يعني ايماجين هو مانيش عارف الخساره اللي باش يخسرها، ابار هذا تنجم تخسروا في برشا وقت. يعني كوميونيكاسيون باش يفسر لك اي حاجه، كل مره يجيك يبقى يفسر لك بالباء والتاء، وحتى الكونتاكت نتاعك مع صحابك يولي ديما فما مشاكل خاطر فما ديما لونتوندو. يعني نقطة نتاع اللغة بالنسبة لهم هما كيما لي كومبيتونس كيما لي ديبلوم كيما اللغة، يعني كلهم سواسية. يعني برشا من الناس راهم يتجاهلوا في النقطة نتاع اللغة. نجم خويا انت الاوقات اللي تعدي فيهم في القهوة برا امشي مانيش عارف 200 ولا 300 دينار اعمل فورماسيون، حاول خويا حسن روحك في الفرنسي اذا كان انت حاط البيوت نتاع كندا. النقطة نتاع اللغة راهي مهمة ومهمة برشا. صحيح يعني نحن في العالم العربي اللي اغلبية الناس اللي عملت صنعة راهي ماهيش قوية يعني في القراية، اما كوميم اذا كان عندك بيوت حاول حسن روحك وان شاء الله ما فما كان الخير. وتوا نتعداو للاسئلة. في مرحلة اولى عرف بروحك، لهنا الريكروتور يحب يعرفك وفي نفس الوقت يحاول باش ياناليزي الفاسون اللي انت تجاوب بها، وميم طون باش يعطيك الفرصة باش تكون انت اليز وتحط روحك اون فالور. لهنا ماذا بيك تيفيتي الستريس وتحاول انه يكون صوتك واضح. وقبل ما تبدا تحكي ماذا بيك تشكرهم انه هما قبلوا باش يعملوا معاك الانترفيو هذايا، بعد تقول لا رسمي اللقب معرس والا لا، وتقول وقتاش اللي انت بديت الفورماسيون تاعك والخدمه. وماذا بيك البارتي هذيا تكون بين دقيقتين و5 دقائق ماكسيموم ما تفوتش. وفما نقطه مهمه وقت اللي تكون تحكي على الدبلوم نتاعك ماذا بيك تكون تعرف ليكيفالونس نتاعهم لهنا في كندا. خاطر انت ساعات باش تجيب مثلا باش تقول له عامل بي تي اس ولا بي تي بي وهو مش باش يعرف شنو معناها الحاجه هذه. يعني انت كي تكون عارف ليكيفالونس نتاعها تقول له بار اكزومبل البي تي بي، تقول له راني عندي انا ديب في كندا، هو وقتها ديريكتومون يفهم النيفو نتاعك بالنسبه لهم هما شنيا. وماذا بيك فما نقطه اخرى تتجنبها، مثلا كي تكون تحكي ما تقولوش يعني كيما شفت في السي في، مثلا تقول له راه عندي كذا كذا
وما تكملش تقول له كيما شفت في السي في. اي هو السي في راهو يعرف وقراه، يعني ما وصل عيط لك باش تعمل لونترفيو نتاعك الا يعرف ايش عندك في السي في، اما هو يلوج باش انت تقول شنيا عندك، ويعرف هو الصدق نتاعك ويشوف الفاصون اللي انت تبريزونتي به. هذه حاجه مهمه، يعني حاجتين مهمين، حاولوا تعرفوا ليكوفالونس وتجنبوا الكلمه انك تقول له كيما في السي في. ولهنا ينجموا يسالوكم اسئله شخصيه شويه، بار اكزومبل انت تقول له معرس مثلا، ينجم يسالك هو يقول لك اسكو انت عامل بروجرام باش تجيب عائلتك والا لا، يعني الكوتي نتاع العائله باش تجيبها والا لا. راهي تفرق برشا، خاطر لهنا فما دي كاتيجوري نتاع خدم، فما ناس عندها الحق تجيب عائلاتها، فما ناس ما عندهاش الحق. يعني فما شركات يعني يساعدها انه انسان سيليباتير ما تصير لهمش المشكله نتاع نحب نجيب مرتي، كيما فما العكس بالعكس. يعني راني نحب نعطيكم الحاجه راهي صايره، راه مش لغه انترنت وحكايات كيما هكا، نعطي فيكم في حاجات قاعده تصير. يعني انت حاول تكون صادق وخلي على ربي. اما راهو الكوتي نتاع معرس وماكش معرس نجم تفرق برشا عند برشا شركات. ومثلا يعني انا صارت علي مثلا انت تقول له راني سيليباتير، يسالك يقول لك شبيك توا ما عرستش، يحاول هو يعرف، يحاول يجبدك في الحديث، يشوفك انت شنية من داخل. ومام تو مثلا انت كي تقول له مانيش عارف تجاوبوا اي اجابه دبلوماسيه، مثلا يقول لك اسكو انت بور، مثلا يجيبها لك بتفديك يقول لك بور اسكو انت باش تعرس بكنديه ولا لا. يعني انت حاول تكون كيما نقولوا فيها مريقل، يعني لا تقول له لا ايه لا لا، يقول له كان ما نعرفش انا قلبي وشنو يريد، فهمت؟ يعني نحكي لكم في حكايتك اللي هكا. اما راهو ينجموا يسالوك. نجيو للسؤال الشهير واللي هو علاش تحب تمشي لكندا. لهنا يعني الاجابات تتعدد، مانيش باش نحصركم اجابه معينه، اما نجم بار اكزومبل تحكي له في كوتي خدمه، تقول له نحب نطور من روحي خاطر كندا متطوره مثلا في الدومين اللي انت فيه. تنجم تقول له مثلا اللي انت تحب الطبيعه بحكم كندا ثاني اكبر بلاد في العالم وفيها برشا غابات. نجم مثلا تحكي ديرنييرمون انه كندا خذات احسن بلاد في العالم، يعني الحاجه هذيك تقول له لي انا عندي تشوق باش نعيش في بلاد كيما هكايا، يعني احسن بلاد في العالم، شكون ما يحبش يعيش في احسن بلاد في العالم، نيفو دفي والحكايات كيما هكايا. يعني تنجم اجابات يعني ما شاء الله، يعني نجم تلقى اي اجابه عادي، يعني هما مش باش يركزوا معاك في الكوتي هذيا. واذا كان انت معرس راهو تنجم تقول له تلعب على الكوتي هذيك، تقول لي انا نحب نهز مرتي غادي ونعمل ناسس عائلتي غادي، صغاري نحبهم يقراو في كندا خاطر عملت لي ريشيرش نتاعي ونلقى كندا يعني المستوى التعليمي نتاعها يعني طالع من احسن البلدان في العالم. يعني عندك ما تحكي في الموضوع هذا. كما قلت لكم مانيش باش نحصركم فيه، ينجموا يركزوا معاكم في الموضوع هذا. مثلا يسالك يقول لك اسكو انت تعرفوا الدرابو نتاع كيبيك، هنا لازمك تكون بالطبيعه تعرفوا مادامك مشارك في فيلمون خاصه بكيبيك، نجم انت توصفه له. وفي نفس السياق مثلا كما قلت لكم المره الاولى تعود عامل ريشيرش على البلاصه اللي تخدم فيها، يقول لك اسكو تعرف البلاصه الفلانيه اللي انت بالطبيعه باش تخدم فيها. حاجه باهي انه انت مثلا تقول له وين نعرفها وتعطيه بلاصه ولا بلاصتين معروفين وين انت باش تمشي، مثلا تقول له راهي مشهوره بالبلاصه الفلانيه ولا بحذاها واد ولا بحذاها لاك، فهمتني؟ حاجه هذه راهي بوزيتيف على الاخر وهما يفرحوا بها. مثلا اون جينيرال يعني هذه راهي صارت، يسالك يقول لك شنو اسكو تعرف شانتور ولا تعرف بروجرام تاع كيبيك مثلا ميسيون تاع تلفزه، يعني نعرف شكون وقتها يعرف، يعني بالصدفه هو يعرف. فما تلفازك اللي دائما يعملوا كاميرا كاشيه هذوكم هما كيبيكواز هذوكم، يعني سمالوا هذوكم، فهمت؟ يعني سالوا سبحان الله، يعني كي تعود انت ماخو فكره حتى كان ما يسالكش اسم ولا زوز اسامي يحفظهم، فهمتني؟ تنجم هذيك راهي تطلع لك. يعني هو وقت اللي سمالوا اسم الميسيون هذيك الراجل فرح مش نورمال، قال لهم هذا اللي لوج عليه، قبلوا كي جاوبوا على الحكايه هذيك. وما شاء الله السيد توا لهنا عنده سنين الله. نجيو توا للسؤال الشهير، شنو هي الحاجات الباهيه اللي فيه؟ لهنا راهو الريكروتور يحب يعرف شنو هي الريسك اللي هو باش ياخذ وقت اللي باش يوظفك انت، يحب يعرف الحاجات البوزيتيف اللي فيك والحاجات النيجاتيف. يعني انت ماذا بيك يعني الحاجات اللي باش تقولهم تكون ليه بالخدمه اللي انت باش تخدمها، يعني تكون عارف
البوست اللي انت باش تبوستيلي فيها، وتقول يعني حاجات تنجم تفيدك في البوست هذيك. بار اكزامبل زاده ما تنجمش انت تجي تقول له راني انا بونكتيال نجي في الوقت، وانت مثلا في النهار هذاك في الانترفيو جيت مأخر ولا فهمت، يعني ما تعطيش حاجه تكون انت ديجا ما عندكش منها في الانترفيو. ينجم هو مثلا يسألك سؤال وانت مثلا قلت له ايه راني نعرف وسألك مثلا وانت ما سالكتش، مثلا يقول لك اسكو تحكي بالانجلي ولا تقول له ايه نحكي، يسألك بالانجلي ما تفهم شيء، يعني بالنسبه لي هو اللي انت كذبت، فهمتني؟ ما تجيش تقول له راني انا صادق وانت ديجا كنت مازلت كنت تكذب عليه. وميم طون كي يسألك يقول لك شنو هي الحاجات الخايبه اللي فيك، ماذا بيك تعطي كاليتي في الفازه هذه، يعني ما تجيش طايح من قيمتك وتعطي حاجه خايبه برشا. يعني حاولوا تركزوا فيها مليح. بار اكزامبل هنا تنجم تقول له انت انا راهو الديفو نتاعي اني مثلا كي نجي باش نرقد نبدا نخمم شنيا صار في الخدمه، ولا نخمم شنيا باش نعمل غدوه، والا كان صارت غلطه نبدا حتى ولو في الدار نبدا نلوج في دي سوليسيون باش غدوه اول ما نبدا ديريكت يعني نبدا فيها مريقل. مانيش عارف تقول له نبدا نجي باش نرقد كان نحط راسي على المخده نبدا عامل بلانيفيكاسيون الغدوه كيفاش باش نبدا نهاري. يعني الحاجه هذيك ممكن الديفو نتاعي اني انا مام حتى كي نجي باش نرقد نبدا نخمم في الخدمه. ينجموا يسالوك يقولوا لك كي تصير لك مشكله في الخدمه كيفاش تنجم تجاريها. لهنا انت تنجم تسهل على روحك وتساله، يعني تزيد تساله تقول له شنية نوع المشكله اللي انت تقصدها، اسكو مشكله بيني وبين صاحبي، مشكله بين المدير وبيني انا مثلا خدام ومدير، بيني انا وبين حريف يعني انسان تبدا انت تخدم تتعامل مع ناس. لهنا يعني في الحالات كل تنجم تقول له راهو الكوميونيكاسيون يعني هذيك اللي تخليني انا مثلا باش نهدي جو وتخلي المشكله تتحل. وميم طون تنجم انت تقول له يعني ديريكت راني نعلم الريسبونسابل نتاعي يعني وتبعد على المشاكل، وقت تصير مشكله تمشي تعاد للريسبونسابل تقول له ها صار شنو صار. اونتر بارونتيز نحنا نقولوا قوادر في بلادنا، لهنا راهي حاجه عاديه على الاخر. راهو يبدا يضحك ويفدلك معاك وجاوكم به وراي تعمل غلطة ديريكت في الإدارة. مانيش عارف راهو أول ما جينا يا معلم قد ما نحكي لكم شيء يبدا الدخان خارج من راسك من هنا. كل شيء موجود، كل شيء كل حاجة تصير يعاودوها عندهم هما عادي. عادي هذيك الخدمة يضحك ويفدلك معاك تعمل حاجه غلطه سورتو غلطه جراف هكا سونتي سيكوريتي ولا حاجه كيما هكا يقول لك يجيك مام شاف صاحبك يقول لك خويا راهو انا ما عندي حتى خيار يلزمني نوصلها، انت لهنا يلزمك تقبل، فهمتني؟ هذيك عاده اموركم انتوما. انت في الانترفيو ماذا بيك توصل اللي انت كي تشوف حاجه غلطه تقولها عارفك، من بعد تحب ما تعملش كل واحد وكيفاش. نحنا بالنسبه لنا نحنا عيب نقطة وارجع للستار. وفما سؤال خبيث شوية يجي يقول لك اعطيني اخر مرة غلطت فيها وشنية تعلمت من الغلطة متاعك. لهنا راهو ماذا بيك يعني تكون الإجابة متاعك يعني هكا معتدلة، تقول له مثلا أنا راهو من آخر مرة غلطت فيها وليت ناخذ حذري أكثر. وسا ديبون راهو أنت والدومين اللي تخدم فيه، يعني الإجابات تختلف باختلاف الدومين وكل واحد وصنعته وكل واحد وخدمته. يعني بليتو تقول له راني وليت ناخذ حذري اكثر، وليت نعمل هكا، وليت نعمل هكا في بلاصه ما كنت نعمل هكا. يعني تحكي له على كاريال تنجم تكون صارت لك وانت تعلمت منها. في امور الخدمه ينجم يسالك يقول لك اسكو يقلقك مثلا يكون الشيف ديكيب نتاعك اصغر منك ولا يكون الشيف ديكيب نتاعك طفله. لهنا انت لازمك تكون بارد وتجاوبه كوم يفوت، تقول له انا بالعكس راه ما يقلقنيش، والحاجه هذه نجم تكون يعني ترجع بالفائده على الخدمه انه وجهات نظر مختلفه يعني تساهم باش انه الخدمه تمشي كوم الفوق. ينجم زاده يسالك يقول لك اسكو انت بور انك تخدم وحدك ولا تحب تخدم اون جروب. تحاول كي وقت اللي باش تجاوبه تظهر له اللي انت بالعكس تحب الخدمه اون ايكيب، ولهنا خاطر بريسك اوبليغاتوار انكم تخدم اون ايكيب يعني سا ديبون الخدمه، اما الاغلبيه راهم يخدموا اون جروب. لهنا تحاول تظهر له اللي انت راك تحب الخدمه اون جروب، ميم كان سبورتيف ولعبت فوت قبل ولا حاجه من السبورت تقول له راني انا كنت نعمل كذا كذا وبالعكس يعني نحب راني الخدمه اون جروب. وميم حتى في خدمتي بار اكزومبل تقول له رانا نخدموا
5 6 ولا اللي هو فهمتني، تحاول تظهر له اللي انت تحب الخدمه اون جروب. يعني حاجه هذه مهمه. علاش؟ خاطر هو يحب يعرف اسكو انت تنجم تنتجري بعد في الشركه والا لا. خاطر النقطه هذه تنجم تعمل له اللي هو برشا مشاكل اذا كان انت ما تنجمش تتاقلم باش تخدم مع اكثر من واحد، والا كيما حكيت لك يعني طفله ولا واحد اصغر منك. يعني تحاول انك انت تكون انسان اكيليبري وتظهر له اللي انت تنجم راهو الخدمه هذه تنجمها. ينجم زاد يسالك يقول لك شنية مفهومك على ترافاي اون ايكيب. ينجم مثلا يسالك يقول لك شنية مفهومك انك انت تخدم وحدك. يعني اسئله من النوع هذا هما يخوفوهم شويه، مش يخوفوهم يعني يحبوا يعرفوهم، على خاطر الاجابه نتاعهم باش تظهر لهم برشا حاجات. خاطر سورتو كي تعود فما جروب تنجم تصير برشا مشاكل، وتنجم تصير يعني تتقسم الاتوليه ولا اللي هو ناس تلعب ضد ناس وتولي ماهيش في مصلحته هو. الور لا، حاول انت تكون انسان مريقل ومسالم كيما سويسرا هكاك، جوك باهي مع الناس الكل. في نفس السياق نتاع الاسئله ينجم يسالك يقول لك اسكو انت تنجم تخدم تحت الضغط والا لا. لهنا راهو نحب نقول لكم ما يلزمكش تكذب، راهي الاجابه نتاعك يلزمها تكون صادقه. اسكو انت تنجم تخدم تحت الضغط والا لا؟ خاطر هو فعلا ينجم يجيبك ويحطك تخدم في خدمه تحت الضغط. نجم انت خويا ما تحملش وتولي برشا مشاكل. الور لا، انت تقول له يا تحمل يا ما تحملش من الاول خويا. خاطر برشا راهو من الناس جاو وصارت لهم مشاكل وما كملوش ميم 3 موا. يعني حاول تكون صادق، مش بالضروره تجي. نجم انت ايجا مثلا نحن نقولوا ان شاء الله ربي سهله ما تجي وتبدا كيما نقولوا فيها امورك واضحه، واللي فما واللي ما فماش خير من اللي بعد انت تجي هو يكتشف اللي انت غير الشيء اللي قلته وتصير لك برشا مشاكل. راه شفت بعيني، راه اني ننصح فيكم، صدقوني ننصح فيكم عباره ننصح في خويتي. فما حاجه اخرى فيما يخص السوايع، ينجم يسالك يقول لك اسكو انت تنجم تخدم سوايع زايده بور والا كونتر، تخدم بالليل وبالنهار. يعني الحاجات هذوما راني نحب نقول لكم راهي تطلع الفلاش على الاخر على الاخر على الاخر. خاطر هما لهنا يعشقوا الانسان اللي يخدم سوايع زايده واللي يخدم لهم بالليل وبالنهار، والحكايات هذوما راهم يحبوهم. ومام انت تنجم تستغل الفرصه في البريزونطاسيون نتاعك، تنجم تقولها تزلقها الحكايه هذه اللي انت تخدم سوايع زايده وتخدم ليل ونهار. تحاول يعني حتى اذا كان هو ما سالهاش انت تحطها له. انا ننصحكم ونقول لكم راهم يحبوها برشا الحكايه هذه. فما سؤال مشهور برشا يجي يقول لك علاش انت مش حد اخر؟ انت لهنا مثلا تقول له خاطر انا عندي المؤهلات النسيسير اللي تخليني ننجح في الشركه، وتحكي له عليهم شويه. بالطبيعه تكون انت عملت الريسيرش نتاعك على الشركه، وتكون مثلا تحكي في حاجات اللي باللي تخدم فيه الشركه، باش تكون يعني كيما نقولوا فيها ماكش اور سوجي، تحكي له على حاجات واحده اخرين. وفيما يخص يعني الريسيرش فهمتني، يجي يسالك مثلا يقول لك شنية فهمت من البزوان نتاع البوست. لهنا نرجعوا اللي قلت لكم عليه المره الاولى، انكم تقراوا الديسكريبسيون نتاع البوست اللي انتم باش تقدموا عليها وتحاولوا تفهموها مش تحفظوها. على خاطر لهنا انت هو في السؤال هذا يلزمك تحكي له عليهم. بالطبيعه هو ولد صنعه، يعني ولد الخدمه هذيك، يعرف اسكو انت تكذب ولا لا. على هذاك ماذا بيك تكون فاهم باش وقت اللي تحكي تقنعه، وتكون انت كما نقولوا فيها انسان بديت تطلع من وسطك العباد اللي باش يعديلهم هو الكل. خاطر فما دي ريبونس سي بون هذايا جو باهي، يفهم اللي انت انتريسي وعملت ريشيرش وتعرف شنية الخدمه اللي باش تخدمها الشركه. الور لا وفرت عليه برشا وقت، وهذا هو شنو يحبوا الانسان الفاهم. وبحكم الوضع اللي في بلداننا العربيه يعني تلقى بورسنتاج كبير من الناس قعدت بريود بطال. هو لهنا راهو ينجم يسالك يقول لك انت في البريود هذيك شنو قعدت تعمل. انا واحد من الناس راهو سالني انت في الوقت هذاك تحط روحك اون فالور، ما تقولوش راني ما قعدت نعمل في حد شيء. تقول له يا مانيش عارف دبرت راسك حتى في خدمه واحده اخرى بالرغم هي مش دومينك المفيد، ما قعدتش في الدار. ولا تقول له انا عندي ديفو شويه، كان عندي ناقص شويه لغه مشيت نعمل في الفورماسيون ولا مشيت نقرا. المفيد تقول لي انت تعمل في حاجه والا عملت حاجه بليتو، ما تقولش اللي انت قعدت في الدار وقعدت تراقب. يعني هذه نصيحه ننصحكم انكم تعملوها. فما سؤال يمكن يظهر لكم بيزار شويه، يسالك اسكو تنجم تقول لا ولا تعرف تقول لا
يعني هو لهنا راهو كي يسالك يحب يعرف اسكو انت تنجم تاخذ لي ديسيزيون في الخدمه نتاعك ولا لا. بار اكزامبل انت مثلا تخدم تروح الاربعه، يجيك شيف ديكيب مثلا ماضي 3 يعطيك خدمه يقول لك مثلا 20 قطعه، نحن نقول يقول لك مثلا هذوما هو وقتهم يكملوا الاربعه، ياخذوا ساعه من زمان. يجيك يقول لك مثلا احمد سيلفو بلاي تحاول تكملهم لي قبل الاربعه، راهم هما مزروبين برشا. تقول له وي باهي تو نحاول باش نكملهم. يجيك بعد نص ساعه يجيب لك مثلا قطعتين هما ياخذوا درجين مثلا، يقول لك احمد سيلفو بلاي كانت نجم يعني حط شكون انت تبدا تخدم مع ايكيب، يقول لك حط شكون يعديهم في ساعه. تقول له وي ميسال، يزيد يرجع لك مره اخرى يجيب لك 5 بياسات ياخذوا درجين زاد اخرين. انت تقول له ايه، من بعد جات الاربعه وهو ما لقاش البياسات، يقول لك يعني وينهم البياسات ويعمل لك شوها. فهمتني؟ انت في الحاله هذيا هو يقول لك هيك ما قلتليش انت نو، يعني انا نجيب لك وانت تقول لي وي. فهمتني؟ وقتها انت تولي الريسبونسابل على الحاجه هذيا. في الوقت هذاك انت تنجم مثلا كي يجيب لك هو البياسات تقول له وي، اما تفسر له مثلا تقول له راهو باش يجينا باش ناخذوا شويه وقت، راه باش يصير روتار. مش تقول له وي وتسكت، تفسر له تقول له راهو انا هاتاني خوهم ونحاول والا اللي هو، والا تقول له نو راني ما نجمش نشوف واحد اخر، راني انا سي بون اوكيبي وما نجمش نكمل. يعني هذا علاش هو يسالك السؤال هذا باش يعرف. وفما سؤال شائع برشا مثلا يجي يسالك يقول لك وين ترى روحك بعد عامين ولا 3 ولا 5، هو الاغلب يجي يقول لك مثلا وين ترى روحك بعد 5 سنين. لهنا في السؤال هذا راهو نحب نقول لكم حلوا عينيكم وركزوا معايا مليح. حرام هما السؤال هذا يخافوا من الاجابه نتاعو برشا. علاش؟ خاطر بالنسبه لهم هما الخدام يعني تقعد معايا ما تفسعش، يعني انت لهنا ماذا بيك تقنعه اللي انت باش تكمل معاه، وهذه الشركة الحلمة نتاعك واللي انت لقيتها وسي بون وهذا اللي كنت تتمناها فتاة احلامك. فهمتني؟ باش تكمل تخدم غاديكا وتعطيه بوست في الشركة اللي انت تحلم بها. مفيد حاول تقنعه اني انت باش تكمل في الشركة هذيك، على خاطر هما اكثر حاجة يهلسوا منها ويخافوا منها انه الخدام يهرب عليهم. راكم تشوفوا يعني اكبر دليل يجيو يعني العالم اجمع باش يجيبوا الخدام، يعني ما يساعدوش هو بعد اللي يعملوا هذاك الكل انت تفصى عليه. يعني السؤال هذا راهو احتمال كبير يجيكم. فما سؤال بريسك اغلب الناس اللي نعرفهم وانا ديجا تعرضت له، يسالك يقول لك اسكو عندك صحاب في كيبيك ولا لا. لهنا راهو شويه يرجع لكم انتم، اذا كان عندك مثلا نجم تعطيه نومر ولا تعطيه يعني تعطيه حاجه تثبت اللي انت عندك صاحبك ينجم هو يسالك مثلا يقول لك شنو نومرو ولا حاجه من نوع هذا. وانا راه واحد من الناس نعرف برشا في الوقت هذاك وقلت لا. علاش قلت لا؟ على خاطر راهم هما يخافوا ويهلسوا، يقول لك اذا كان هو يعرف شكون قديم لهنا راهو باش يحلوا عينيه، راهو باش يوريه دي زوفر اخرين. اذا كان صاحبك مثلا هو في الفيل وانت في الفيلاج، ينجم مثلا انت تمشي بحذاه مره 2 3 تركب لك باش تمشي تبدل البلاصه. فهمتني؟ وتبطل من الشركه. انا ما راهو شفت بعيني ونعرف شكون قال لهم مثلا راني نعرف فلان الفلاني خدم هو قبل في الشركه هذيك، ولا المفيد قال لهم نعرف شكون في كندا. فهمتني؟ نعرف شكون في كيبيك. راهو هو مش كاتب له انه هو باش ربي يسهل له، اما خاطر كي قال له راني نعرف شكون ما مشيش. وبحكم كندا بارده لهنا ينجم يسالك على الطقس، يقول لك اسكو تعرف انه كندا بارده برشا، ولا يقول لك اسكو انت تخاف من البرد. لهنا ماذا بيك تكون يعني دخلت عملت طلع على الفيديوهات وخذيت فكره على الطقس باش نجم تجاوبه كوم يفو. انت بالطبيعه باش تقول له لا، وراهو العبد بطبيعته راهو يتاقلم. وتقول له مثلا بار اكزامبل خذوه هذه، تقول له راني مره نتفرج في برنامج سمعتهم قالوا انه ما فماش طقس بارد، اما فما انسان ما حضرش روحه كوم الفو للطقس هذاك. يعني يقول له مهما الطقس باش يكون بارد، انا اذا كان باش نحضر روحي للطقس هذاك راه مش باش يكون بارد، يعني انا حاضر سي بون للظروف هذيك. يعني هذه تنجم تلعب حاجه بيه. وما تنجم تقول له مثلا نحن عندنا راهو بلاصه يصب فيها الثلج وراني ديما نمشي نعمل فاكونس غادي ونفرح كي يصب الثلج، وحاجه هذه تفرحني برشا. وينجم هو زاد شنو يقول لك اسكو انت مثلا كابابل باش تمشي تخدم في النور. النور راهو مش مونريال، النور راهو الفوق توصل موان 50. نحن اليوم مثلا كي نصور
تويكا موا 36 البرا، انا مش في النور اما قريب شويه للنور، غادي في النور باردة برشا، فهمتني؟ يعني تنجم يسألك سؤال هذايا انت تجاوب تقول له مثلا هما راهو حتى اذا كان باش يبعثوكم غاديك تكون خدمتك غادي، راهو باش يوفروا لك كل شيء، يعني باش تكون ماخذ فكره وكهو كي سي بون باش تكملوا. اغلب الظن راهو باش يسألك يقول لك اسفه عندك اسئله والا لا، خاطر هما لهنا اون جينيرال ديما يسألوه السؤال هذا. انا ننصحك ما تقولش ما عنديش، هما ما يحبوش شكون يقول لهم ما عنديش. يعني حكيت مع شكون يعني لهنا راهو يعني ليه بالامور هذه، قال لي راهم يخزروا لها اللي انت ماكش انتريسي بالخدمه هذيك. يعني ماذا بيكم تحضروا زوز ولا 3 اسئله، هو كي باش يسالك مثلا نجم تسالوا على الشركه، تسالوا على الريسبونسابل نتاعك، تسالوا اكثر على لي تاش نتاعك، يعني حاجات تكونوا انتم ما حكيتوهمش في الانترفيو، تظهر له هكاك اللي انت انتريسي وتحب تعرف. يعني اسئله من النوع هذا ديما حضر زوز 3 اسئله، وهما لهنا اون جينيرال راهم يحبوا شكون يحكي وشكون يتحدث. يعني نعرف نحب نعاود نقول لكم، نعرف اللي فما شكون راهو ناقص شويه في الفرنسي وماذا بيه بنقص كلمه، اما حاول حضر انت سؤال، حاول تلقى سؤال هكاك على الطاير تساله له، ما تقولوش لي سي بون راهو جاوبت بيه. في الاخر وقبل ما تكملوا ماذا بيك تشكرهم وتظهر لهم اللي انت فرحان برشا بالمقابله نتاعهم، ومام يعني انت كنت قبل لونترفيو نافح وهما زادوا نفحوك، يعني كي قابلت ناس محليهم كيما هكا، يعني تحاول تظهر لهم اللي انت فرحان وليت انتريسي برشا مام اون فاس هكاكا. وكان لازم يعني بعد تبعث لهم ايميل تظهر لهم يعني الشغف نتاعك انك انت باش تخدم في الشركه، راهي تنجم تعطيك حاجه بوزيتيف. هذا كل ما يخص يعني لونترفيو. اي وينكم يا جماعه، انا تويكا قصد ربي باش نمشي للشركه باش نقابل ريسيرش سيمان، فهمتني؟ باش نحاول نحكي معاها على برشا مواضيع تخص لي زونترفيو. فما حاجه انا باش نعملها، مانيش باش نترجم. علاش مانيش باش نترجم؟ مانيش باش نكتب حتى من اللوطه شنو هي قاعده تقول، على خاطر نحبكم انتوما تحاولوا تستانسوا بالاكسون نتاعها. يعني نشوف اللي باش يتفرج في اللي هي باش تحكيه، حاولوا تبقوا تعاودوا فيه برشا مرات باش تستانسوا. اذا كان فما كلمه ما عرفتوهاش حاولوا اكتبوها وشارشيوا عليها. المفيد انا الغايه نتاع اني انا مانيش باش نترجم، انكم انتوما تعملوا مجهود نتاعكم باش تحاولوا تفهموها، باش وقت اللي باش تعملوا لونترفيو ما تضيعوش، فهمتني؟ تعودوا اموركم واضحه. وموا عملتوا اونترينمون صغير على هذاك، انا مانيش باش نترجم على خاطر نورمالمون الفيديو هذايا الناس هي تحب تجي لكندا، الور لا يعني اغلبكم يعرف الفرنسي والا يعني حاجه من النوع هذا. حسيلوا يلا نقصدوا ربي توا. Donc, Jennifer Boucher, ressources humaines, santé, sécurité au travail, aux aciers JP. En fait, c'est la personne qui est capable de communiquer. Je pense que le plus important, quand on choisit un candidat, c'est d'être capable de communiquer avec lui. Donc, ce qu'on veut, c'est savoir est-ce que la personne est capable de bien communiquer avec nous. Puis ça ne veut pas forcément dire la personne qui a le meilleur français qui est le plus capable de communiquer, mais souvent la personne qui va être capable de se débrouiller. Même si c'est pas un français parfait, d'au moins être capable d'avoir une communication. Là. Je pense que ça, c'est vraiment le plus important. Là. Ben, en fait, c'est qu'en soudure, principalement, il y a tellement un gros éventail de travail que nous, ce qu'on regarde, c'est, à part bien sûr la communication, ce qu'on regarde, c'est vraiment quel type de travail la personne a fait. Si, par exemple, la personne est habituée de travailler sur des tuyaux, sur des pipes, puis là, ici, on n'en fait pas, ben c'est sûr que cette personne-là, elle va être moins dans son environnement de travail idéal. Donc, c'est sûr qu'on regarde beaucoup l'expérience de travail. Mais je dirais quelqu'un qui n'a pas une expérience de travail qui est pertinente avec ce qu'on fait, mais qui a une belle communication, qui est positif, qui est enjoué, va passer en avant de quelqu'un qui a une communication. Il va passer devant quelqu'un qui a, par exemple, un CV qui correspond exactement à ce qu'on cherche. Donc, on va aller plus vers la personnalité, plus que vers le CV en tant que tel. Le but de l'entrevue, c'est le même but qu'on a avec tous les gens qui postulent ici, que ce soit un immigrant ou que ce soit une personne du Québec. C'est de voir la personnalité de la personne. C'est vraiment ça. C'est quel type de personne que tu es. Est-ce que tu es une personne qui est plus positive? Est-ce que tu es une personne enjouée? Est-ce que tu es une personne qui est plus gênée? Est-ce que tu es une personne qui est passionnée par son travail? Donc, l'entrevue, c'est vraiment à ça qu'elle sert, dans le fond.
Puis aussi, on va poser des questions techniques pour savoir est-ce que tu as menti sur ton CV. Donc, si la personne me dit qu'elle connaît la mécanique, ben ça se peut que je lui pose 1 ou 2 questions de mécanique, puis aussitôt que la personne est capable de me nommer des choses ou qu'elle est capable de m'expliquer grosso modo comment ça se passe, mais là, on le sait que son CV est réel. Fait que c'est vraiment 1 ou 2 questions plus techniques, puis après ça, ce qu'on essaie de voir, c'est est-ce que tu as des enfants? Est-ce que tu as une femme? Est-ce que tu aimes ton travail? Qu'est-ce que tu veux faire plus tard? Est-ce que ton immigration au Canada, c'est une immigration qui est, mettons, à long terme ou c'est une immigration qui est à court terme? Est-ce que tu veux, genre, venir faire 3 ans puis tu repars après? Ou tu veux venir au Canada puis tu veux t'installer? Veux-tu faire venir ta famille si tu as une famille? Donc, c'est vraiment plus pour, c'est ça, discuter avec la personne, voir un peu son caractère, comment la personne est. Puis après ça, est-ce qu'elle est capable de me parler de ce qu'il y a dans son CV? C'est vraiment juste à ça que ça sert l'entrevue. Puis c'est exactement la même chose quand je passe un Québécois en entrevue. Je vais lui poser des questions sur le travail qu'il fait. Fait que, est-ce que ton CV, c'est vrai, ce que tu me dis? Puis ensuite de ça, je vais lui poser des questions sur est-ce que tu as une femme? Est-ce que tu as un permis de conduire? Est-ce que tu veux déménager à la Reine? C'est la même chose dans le fond. Là. Fait que ça change rien, que ce soit pour une entrevue ou que ce soit directement pour un immigrant ou pas. D'être honnête. Donc, c'est la première chose. OK? Si pour vous, mettons, c'est super important d'avoir, je sais pas moi, Si, mettons, pour vous autres, c'est super important de faire venir la famille en dedans de 3 mois, ben il faut le dire. T'sais, moi, je veux vraiment que ma famille, elle arrive rapidement. Ou si, par exemple, il y a quelque chose qui vous est posé comme question puis vous comprenez pas, ben faut pas essayer de dire « oui, non, c'est pas ça du tout qu'on veut. » T'sais, on veut vraiment « ben moi, je comprends pas ce que vous me dites. » ou « ça, j'en ai jamais fait. » Ça, c'est vraiment l'honnêteté, là, c'est parfait. Parce que ce qu'on veut, dans le fond, c'est vraiment connaître la personne. Puis souvent, une personne qui est honnête va avoir aussi un pas en avant. Fait qu'une personne qui est positive, qui est capable de parler, même si c'est pas les bons mots, puis qui est capable après ça d'avouer des choses comme par exemple, ben ça, je suis pas capable de le faire. Ou ça, je sais pas, je l'ai jamais fait. Ou non, ça, j'aime pas ça. Par exemple, quelqu'un qui veut jamais travailler de nuit ou qui veut pas faire du temps supplémentaire, ben c'est important de le dire à l'entrevue. Fait que comme ça, nous, quand vous arrivez ici, ben on pense pas que, par exemple, ça vous dérange pas d'être le soir ou ça vous dérange pas de faire du temps supplémentaire ou, tu sais, je vous enverrai pas sa mécanique si vous en avez jamais fait. Mais ça veut pas dire que je vous prendrai pas parce que vous en avez jamais fait. Ça veut juste dire que moi, dans ma tête, quand je vais planifier le travail pour vous autres, ben ça va être plus facile, mettons, en sachant que, ok, ben telle personne peut pas aller en mécanique. C'est juste ça, dans le fond. C'est d'être honnête, là, carrément. Puis ce qu'on veut découvrir, c'est la personne, dans le fond. C'est juste ça qu'on veut. Puis si, par exemple, vous mentez, puis là, ou vous dites « oui, j'ai déjà fait de la mécanique, mais que c'est pas vrai », puis après ça, on vous met sur du travail de mécanique, ben vous serez pas plus heureux d'être ici, là, parce que vous correspondrez pas avec l'entreprise. Fait que c'est pour l'entreprise, mais aussi pour l'employé, dans le fond, là. Parce que si vous êtes pas heureux en entreprise, ça sert à rien. Qu'est-ce qui principalement, nous bloque en entrevue, là? C'est quelqu'un qui va dire, quelqu'un qui comprend pas la question, mais qui nous le dira pas. Ça, c'est sûr qu'à toutes les fois, souvent on va faire comme, ok, non, cette personne-là peut pas. T'sais, au lieu de dire, ben, j'ai pas compris la question, ou je sais pas de quoi tu parles, ou la personne, elle va faire, oui, c'est beau, ou oui. Là, t'es là, ok, mais là, ça se répond pas par oui la question. Puis là, la personne, elle fait, oui, puis là, est-ce que vous avez compris la question? Oui, ça, c'est sûr. C'est sûr que dans notre côté, là, parce que là, tu te dis, quand elle va arriver en entreprise, là, on va lui dire, OK, fais surtout pas ça parce que c'est dangereux. Puis là, la personne va répondre, oui, mais elle comprendra pas ce qui se passe. Là, c'est sûr que dans un cas comme celui-là, on n'embarque pas. Ben, de nous parler. Ça, c'est vraiment quelque chose d'important, là. Vraiment, là. Nous, on a fait des erreurs quand certains immigrants sont arrivés. Fait que maintenant, on apprend nos erreurs. Là, c'est sûr que les prochains qui vont arriver, on veut parler plus avec eux. On aimerait ça ouvrir un dialogue, pour savoir, par exemple, apprendre à les connaître plus rapidement. Pas se fier aux autres, vraiment être plus... ouvrir le dialogue. Je pense que c'est vraiment ce qui est le plus important. Je pense que c'est ce qu'on attend tous, là. Parce que si vous venez
voir la compagnie en disant ah, la place où je demeure, ça fonctionne pas bien, ou la personne avec qui je reste, ça fonctionne pas bien, ou tu sais, automatiquement, nous, on va pouvoir faire quelque chose. Là. Fait que je pense que le dialogue, c'est vraiment la plus importante des choses. Là. Vraiment. Puis aussi, tu sais, de nous parler de vous, tu sais, de nous parler de vos coutumes, de votre nourriture, de... Ça, c'est vraiment des choses... Puis c'est quelque chose qui m'a intéressé tout le monde aussi. Pour vrai, là. Tu sais, dans le sens que... Ici, là, je me souviens... ben là, je vais dire Walid, parce que dans le temps, c'était Walid qui était dans les bureaux, là. Il avait amené des petits desserts, il avait amené un paquet d'affaires, puis tout le monde lui posait des questions sur « Ah ouais, puis là, c'était quoi? » Puis, tu sais, on avait des grosses discussions là-dessus. Puis, je me souviens que toute la gang de bureau, on était vraiment hyper intéressés, tu sais. Puis là, je trouvais ça un peu difficile de l'amener dans le shop, parce que vous ne pouvez pas manger, mais j'aurais aimé ça que la même chose se fasse. Je pense que ça aurait été plus facile, ça aurait probablement ouvert des dialogues, puis en même temps, ça l'ouvre les autres, et Québécois et immigrants, à se rencontrer puis à avoir une meilleure relation. Je pense que l'ouverture puis la discussion, c'est encore la meilleure chose. Au Canada, chaque province a son système de santé et sécurité au travail, a ses règlements aussi. Donc, c'est sûr que nous, au Québec, on a les lois des normes du travail, on a la RSST, la LSST, qui est toute, dans le fond, la CNESST au complet. Donc ça, c'est vraiment les lois pour le Québec. Puis c'est des lois qui sont importantes à connaître aussi. Le système de paye aussi au Québec, dans le fond, les impôts sont enlevés directement sur les payes. Je sais pas si en Tunisie c'était comme ça. Je pense que oui. Bon, donc ça, c'est en France, je pense qu'ils n'enlevaient pas les impôts à la base. Ce qu'il faut savoir, c'est qu'au Québec, l'immigration, c'est vraiment compliqué. Je pense que n'importe qui va le dire, là, plus que autre chose. Il y a les deux paliers de gouvernement. Donc, on a le fédéral, qui est vraiment le Canada, puis on a le provincial, qui est le Québec. Puis il faut que les deux se parlent. Mais ils se parlent pas beaucoup, donc puis au Québec, il y a beaucoup de rallonge de temps à cause du Québec. Puis là, une fois que le Québec a été OK, là, après ça, il faut aller au Canada. Donc, l'immigration au Québec, ça peut être compliqué, puis il y a beaucoup de lois, puis souvent, c'est compliqué. Mais je pense que dans toutes les entreprises, dans toutes les sociétés, il y a quelqu'un qui peut répondre à ces questions-là. Tu sais, je pense pas que ici, c'est exceptionnel, puis que, c'est comme... Je pense que dans toutes les sociétés, il y a une personne qui peut répondre à ces questions-là. Pour les assurances, que ce soit les assurances maladie, la façon dont l'hôpital fonctionne, les assurances pour les appartements, les autos, comment ça fonctionne avec les permis de conduire. Je pense qu'il faut vraiment poser des questions, puis je suis persuadée que dans toutes les entreprises, il y a quelqu'un qui va être prêt à répondre à ces questions-là. Mais il faut vraiment, encore une fois, ouvrir le dialogue. C'est ça qu'il faut faire, là. De bien se renseigner sur le Canada en général, sur le Québec, avant d'immigrer, avant de passer même une entrevue. De savoir, sans connaître le site web par cœur, au moins avoir une idée de où est située l'entreprise. Puis de savoir autre chose sur le Québec qu'il fait froid. T'sais, ça, c'est comme tout le monde le sait. Je pense que ça, c'est plus facile. Mais, tu sais, de dire, d'avoir une idée un peu de où est située l'entreprise. Aussi se renseigner sur le Québec, les coutumes au Québec aussi. Quelqu'un qui pense à immigrer au Québec devrait écouter de la radio québécoise. Je pense que ça pourrait aider sur Internet parce qu'on parle rapidement, on avale nos syllabes, on a des mots bizarres, on parle beaucoup en anglais. On essaie fort de pas faire ça, mais plus ça va, puis plus qu'on parle rapidement. Il y a un site aussi, je te donnerai le lien si tu veux le mettre là. Il y a un site aussi sur les expressions québécoises. C'est des vidéos, je sais pas si tu en as déjà parlé dans tes vidéos, là, mais c'est vraiment des vidéos avec des expressions, puis ils expliquent très bien l'expression. C'est fait par une Française, puis c'est vraiment très très bien. Fait que quand, par exemple, il y a des gens qui me posent des questions sur l'immigration, ou même d'autres sociétés, souvent je vais les envoyer ce lien-là, puis je vais leur dire, envoyez ça à vos immigrants pour qu'ils puissent comprendre un peu, parce que soigne la baquette dans le fond de la boîte à bois, c'est pas clair pour tout le monde. Fait que je dirais ça, s'armer de patience, beaucoup. Puis c'est ça, essayer le plus possible de parler en français, surtout pour le Québec, là. De parler en français puis d'écouter beaucoup de français. C'est sûr qu'au début, ne pas se gêner non plus. Dire, OK, ben là, je m'excuse, tu parles trop rapidement, j'ai pas compris ce que tu m'as dit.
Je pense que ça, c'est vraiment des règles de base là, qu'il faut vraiment comprendre. Puis avec ça, après ça, normalement, ça va bien aller. Parce que les gens, d'habitude, les gens sont très ouverts. Puis je pense que il n'y a pas personne qui va chialer parce que quelqu'un pose une question. Là. Au contraire. Là. في آخر الفيديو نحب نقول لكم راهو لونترفيو يعني هو ماهوش علم ثابت وماهوش قاعدة ثابتة. أنا حاولت باش نعمل لو ريشيرش وميم لي زيكسبيريونس يعني برشا من الناس منكم يحكيولي وانا نعرف برشا صحابي وصافي لونطون يعني نتبع في الميغراسيون. عندي فكرة حبيت يعني وتات هذه الفيديو راهو نخدم هكاكا جاتني فيديو وقلت خليني نعملها قبل يعني ما العباد تعمل لي زونترفيو نتاعهم بالكش نفيدهم. ان شاء الله نكون ما طولتش عليكم برشا. واذا كان انت وصلت للوقت هذا وما زلت تتفرج فريمون برافو وانت انسان يعني تحب الحق تمشي لكندا. ان شاء الله يا ربي يسهل لك خاطر مش بالسهل واحد يعدي الفيديو هذه كل كوميم يقلق. ان شاء الله ربي يسهل لكم. واذا كان انت قعدت لتوا بالله خلي لي كومنتير قول لي راني قعدت لتوا خليني ندعي لك ان شاء الله ربي يسهل لكم. يلا السلام عليكم باي باي.